عنده اكبر عدد ديال les jetons يتفضل، ما غاديش نبقى كنتسناكم. المعلومة اللي بغيت نقول لكم normalement ما فراس حتى واحد. وهي بشحال غادي تدخلوا لل prime الجاي. نقطتوا في الفيلا بصفر نقطه. صفر. ودابا غادي تخرجوا باش تعرفوا علاش. مرحبا. واخا، دابا غادي تسمعوني مزيان. في هاد الدار حتى حاجة ما فابور، وحتى داك الميكرو ما بقاش محلول وكتسمعوني غير هكاك. كان اختبار ديال الثقة واللي هي الدرس المهم، كيلخص كاع هادشي اللي وقع اليوم. مهم بزاف تبقاو تسمعوا الحدس ديالكم. ما كاينش vote هاد الاسبوع، وتنقطتوا على حساب les jetons اللي عندكم بطريقة غير مباشره. كنت قلت لكم ان les jetons كيسلوا الخير. انا من خلال هاد الصور، الا كان عندي شي حاجة غنقولها من خلال برنامج لاله العروسة او لا شي نصيحة غنعطيها لكم.